السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. سمحوا لي في هذا الفيديو راه غبرت لكم شوية، كنت عيانه، الله يشافي الجميع. اليوم ان شاء الله نشارك معكم واحد الكيك بالبنان والشوفان، كيجي رائع واقتصادي، وخليكم مع الفيديو من الاول حتى الاخر. دوزو المكونات البنات. عندي هنا واحد الكاس كبير ديال الحليب، تقريبا جوج كيسان ديال كاس العنبه. عندي واحد 3 البنانات يكونوا شوية طيبين، وعندي هنا جوج بيضات يكونوا بحرارة المطبخ، وعندي واحد الخميره 8 غرام، وعندي واحد الكاس ديال الشوفان، انا كنعبر لكم كاس ديال العنبه، وعندي كاس اللاروب ديال الكاكاو المر. وهنا البنات عندي هنايا باش غادي نزينو، عندي حبيبات ديال الشوكولا ديال الكاكاو عندي انايا، وعندي هنايا اللوز. ودابا نبداو على بركة الشوفان كما كتشوفوا. كما كتشوفوا هنا الشوفان غنزيدوا عليه الحليب سخون، كما كتشوفوا. بعد ما درنا الحليب يكون سخون على الشوفان، غادي نغطيو عليه بواحد السلوفان ونخلوه حتى يرطاب، حتى داك الشوفان يشرب هذاك الحليب. وغادي ندوزو للمرحلة الثانية. هنا البنات غنشدو الطبسيل غنديرو فيه اي حاجة عندكم، نديرو فيه البنان. البنان باش ما كان طيب شوية كيجيكم ساهل باش تمعسوه. وهنا البنات غنشدو اللوز نقطعوه طريفات. كما كتشوفوا بعد ما قطعنا اللوز ربينا الشوفان مع الحليب كما كتشوفوا، وبرد ما بقاش سخون، حيت ما خاصناش نديروه سخون. غنزيدوا عليه البنان، ودابا غنزيدوا الكاكاو كما كتشوفوا، كاس اللارو ديال الكاكاو، غنزيدوا جوج بيضات. 100 غرام كنديرو فيها لا سكر لا والو البنات. غادي نحركو هاد المكونات. كما كتشوفوا البنات هنا خديت واحد القالب درت فيه ورق الزبدة، وغادي نخويو الخليط ديالنا. شوفوا بعد ما خوينا الخليط في القالب، دابا غنديروا اللوز. غنديروا حبيبات ديال الشوكولا، اللي بغا يزيد مكسرات يعاود يزيد. دابا غندخلوه الفران، نشعلو عليه من تحت على 150 درجه حتى كيطيب لينا من التحت، وكنشعلو ليه شوية من الفوق كيتحمر صافي وكنطفيو عليه. شوفوا البنات الكيك ديالنا بعد ما طاب ها هو خرجناه من الفران. دابا غنديرو في واحد الطبسيل وغادي نقطعو معاكم تشوفوا كيف جا. هانتوما تبارك الله ما شاء الله كيفاش كيجي معاكم. باقا سخونة هانتوما. كتجي رطبه وهشيشه. هانتوما البنات، وسهلة في نفس الوقت واقتصادية ومزيانه حتى صحاب الريجيم، مزيانه حتى صحاب الريجيم كما كتشوفوا. ونتمنى هذا الفيديو يكون خفيف على قلوبكم، وقولوا لي في كومونتيرات كيفاش جاتكم كيكة بالشوكولاته والشوفان والبنان، وخليوا لي واحد les likes. وكنقول لكم اللي حامله تسمح ليا، وبسلامه عليكم، وموعدنا الى فيديو مقبل ان شاء الله.